السلام عليكم واهلا بيكم. عمرك توقعت ان الزنا وخاصة زنا المحارم ممكن يكون سبيلك للخلاص والقرب من ربنا؟ شكلك كده مستغرب. قول يا عم ما تتكسفش، عشان كده لازم تتابع الحلقة دي لنهايتها. وقبل ما نبدأ الحلقة يا ريت تعمل اعجاب للحلقة والتعليق عليها لمزيد من الانتشار، ولو تقدر تدعم القناة ماديا من خلال لينك باتريون هتلاقيه تحت في وصف الفيديو، وهتلاقي برضه وسائل اخرى لمن هم داخل مصر في اول تعليق. يلا بينا ندخل في الحلقة. هنتكلم النهارده عن قصة واحد ومرات ابنه، زوجة ابنه، كنته يعني. يا ترى حصل ايه ما بين الراجل وما بين مرات ابنه؟ يا ترى هو ده اللي احنا نعرفه في حلقة النهارده. بطل قصتنا النهارده اسمه يهوذا. تعالوا نقرأ مع بعض قصته كده في سفر التكوين اصحاح 38. القصة بتقول: وحدث في ذلك الزمان أن يهوذا نزل من عند إخوته ومال إلى رجل عدلمي اسمه حيرة، ونظر يهوذا هناك ابنة رجل كنعاني اسمه شوع فأخذها ودخل عليها. يعني يهوذا بطل قصتنا ده اتجوز من واحدة كنعانية اللي هي من النسل الملعون المغضوب عليه، وكمان دخل عليها فحبلت وولدت ابنا ودعا اسمه عيرا، ثم حبلت أيضا وولدت ابنا ودعت اسمه أونانا، ثم عادت فولدت أيضا ابنا ودعت اسمه شيلة. يعني يهوذا تزوج من واحدة كنعانية من النسل المغضوب عليه، المهم خلف 3 منها، عير وأونانا وشيلة. الأولاد كبروا عايزين يتكاثروا، فالمهم يعني يهوذا راح عمل ايه؟ نجوز ابنه الكبير اللي هو عير. فالنص بيقول: واخذ يهوذا زوجة لعير بكره اسمها ثمار. مبروك عليك يا عير، اهو عير ابن يهوذا الكبير اتجوز ثمار. ولكن الولد يا ولده ملحقش يتهنى بجوازه والرب اماته. النصوص بتقول: وكان عير بكر يهوذا شريرا في عيني الرب فاماته الرب. ملحقش يتهنى، ما علينا. طيب ده منطق حلو، الشخص لما بيكون شرير في عيني الرب فالرب بيموته بيقتله. طيب ليه الرب ما موتش مثلا عيسو في الحلقات اللي فاتت اللي اتجوز من كنعانيه برضه؟ طب ليه الرب ما موتش مثلا نسل عيسو اللي هم الادوميين اللي هم من نسل الكنعانيه والنسل الملعون؟ طب ليه مثلا الرب ما موتش سليمان اللي عمل معابد الاصنام، بل وعبد الاصنام في الحلقه اللي احنا عملناها عن سليمان والكلام ده كان موثق بالدليل؟ ما علينا. خلاص الرب قضى ان هو يموت عير ابن يهوذا البكر عشان كان شرير في عينه، وبالتالي ثمار زوجة عير دي اصبحت ارمله. لكن بعد كده حصل حاجه عجيبه وغريبه، ألا وهي هنلاقي إن يهوذا قال لابنه رقم 2 اللي هو أخو عير اللي هو مات يعني يا ولده وملحقش يتهنى بزواجه من ثمار. يهوذا قال لأونان إيه؟ فقال يهوذا لأونانا: ادخل على امرأة أخيك وتزوج بها وأقم نسلا لأخيك. يعني يهوذا طلب من ابنه الثاني إن يدخل على مرات أخوه، مش بس كده، لا ده المولود اللي هيتولد من مرات أخوك اللي أنت دخلت عليها هيتسمى باسم أخوك. يعني مثلا لو كان سمى ولد خلفه كان اسمه شمعون، هيبقى اسمه شمعون أونانا؟ لا، هيبقى اسمه شمعون عير اللي هو باسم أخوه اللي هو اللي مات. ورغم ان الامر ده كان قبل شريعة موسى، لكن تم اقرار الامر ده في شريعة موسى اللي هي التوراة الحالية، ان المرأة بيتم توريثها. لو واحد اتجوز واحدة وهذا الرجل مات، اخوه يدخل عليها، مات اخوه يدخل عليها، مات اخوه يدخل عليها. والمولود اللي تخلفه يا ريته بيتكتب باسم زوجها الحالي، لا ده بيتكتب باسم زوجها السابق. وهتلاقي الكلام ده في سفر التثنية اصحاح 25 وعدد 5 للي يحب يراجع الكلام ده. المهم خلاص أونان قال يهوذا: حاضر يا بابا، انا هدخل على مرات اخويا زوجة اخي وهتجوزها وهخلف منها، والمولود ده المفروض هيتكتب باسم اخويا. لكن أونان ده طلع خبيث وعمل حركة كده مش ولا بد. عارفين عمل ايه لما دخل أونان على مرات اخوه وتزوجها؟ تعالوا نقرأ النصوص. بتقول: فعلم أونان أن النسل لا يكون له، يعني لما يخلف مولود هيتكتب باسم أخوه اللي مات. أونان عمل إيه بقى؟ فكان إذا دخل على امرأة أخيه أنه أفسد على الأرض لكي لا يعطي نسلا لأخيه. أونان لما كان بيدخل على مرات أخوه اللي هي بقت مراته بقى يفسد على الأرض. أفسد على الأرض دي اللي هي معناها اللي هو اللي هو عارف أنت لما بيجيب بيسلي على الأرض، اللي هو بيطلع على الارض، فاهم؟ اللي هو الحاجه بتبقى على الارض. بص تعال نقرا الترجمه الثانيه هتوضح. بص مع الترجمه الثانيه بتقول لك: وعلم أونانا ان النسل لا يكون له، فكان اذا دخل على امراه اخيه افرغ منيه على الارض لئلا يجعل نسلا لاخيه. دي ترجمه الاخبار الساره. الترجمة الإسرائيلية بتقول: وعلم أونانا أن الناس لا يكون له، فكان إذا دخل على امرأة أخيه استمنى على الأرض لئلا يجعل نسلا لأخيه. فأونان ده عزل، مش عزل اسود، لا عزل اللي هو عزل عشان ما تبقاش حامل يعني، فاهم؟ المهم الرب لقى ان أونان
لما كان بيدخل على مرات أخوه كان بينزل المنية بتاعه على الأرض. الرب اتضايق. عمل إيه مع أونان؟ برافو عليكم، الرب موت أونان عشان عمل العملة دي. هتلاقي النص بيقول فقبح في عيني الرب ما فعله، اللي هو أونان يعني، فأماته أيضا. الله. وبعدين بقى يهوذا كان عنده 3 أولاد، عير وأونان وشيلة. الأولاني عير اتجوز ثمار، الرب لقاه شرير موته. التاني اللي اسمه أونان اتجوز ثمار، كان بيخرج المني بتاعه على الأرض، فراح الرب كمان موته. يهوذا قال لك أنا ما عنديش إلا ابني التالت شيلة، والست اللي اسمها ثمار دي شكلها هتجيب أجلنا وأجل كده وخلاص، الأرض هتتشق وتبلعني، ده أنا ناقص اتسخط كده، مش هينفع. لا لو سمحت يا ثمار بقى ايه، انا خايف على ابني التالت. فيهوذا قاعد يفكر يعمل ايه علشان ثمار ما تتجوزش ابنه التالت وتجيب اجله هو كمان. فراح يهوذا قال لها الاتي. فقال يهوذا لثمار كنته اقعدي ارمله في بيت ابيك حتى يكبر شيلة ابني، لانه قال لعله يموت هو ايضا كاخويه. فمضت ثمار وقعدت في بيت ابيها. فيهوذا بكده حافظ على ابنه الثالث شيلة، وبعدوا عن اللي اسمها ثمار احسن تتجوزه ويموت. ومرت الايام وخلاص الحمد لله، يعني بدأت الايام تظبط وزوجة يهوذا هي كمان ماتت. فثمار ما شاء الله دخل عليهم بالبركة، ادي عيلين من ولاده ماتوا، وادي حتى مراتك انت كمان ذات نفسها ماتت. كله بقدر الله، ما عندناش اي مشاكل. هتلاقي النصوص بتقول ولما طال الزمان ماتت ابنة شوع امرأة يهوذا، ثم تعزى يهوذا فصعد إلى جزاز غنمه إلى تمنة هو وحيرة صاحبه العدلمي. فأخبرت ثمار وقيل لها هو ذا حموك صاعد إلى تمنة ليجز غنمه. ثمار خدت خبر ان خلاص يهوذا خلص العزا بتاع مراته ورايح يجز غنمه، وده كان بيكون موسم كده بيتجمعوا فيه بيجزوا الغنم والفرو بتاعهم وحاجات زي كده يعني. يا ترى ثمار بتفكر في ايه؟ ويا ترى عايزه تعمل ايه مع حماها؟ ويا ترى هي لو عايزه تنتقم من حماها هتنتقم منه ليه؟ تعالوا نقرا مع بعض النصوص عشان نفهم ملابسات الامر ده. فهتلاقي النصوص بتقول ان ثمار لما عرفت ان حماها طالع يجز غنمه فخلعت عنها ثياب ترملها وتغطت ببرقع وتلففت، لبست برقع عشان ما تبقاش باينه، وجلست في مدخل عينايم التي على طريق تمنة، لانها رأت ان شيلة قد كبر وهي لم تعط له زوجة. هنا يا جماعة نلاحظ حاجة مهمة جدا جدا، ان ثمار لبست برقع وجلست في مكان معين كده في طريق تمنة. ليه؟ واي بوركوا؟ هتلاقي النصوص بتقول لأنها رأت أن شيلة قد كبر وهي لم تعط له زوجة. يعني ده كان السبب الرئيسي اللي مضايق ثمار، ان شيلة ابن يهوذا الثالث ده كبر ويهوذا ما وفاش بوعده. لما ابنك كبر يا يهوذا ليه ما جوزته ليش؟ انت شكلك خايف بقى لحسن هو كمان يموت. طيب ماشي. ثمار قالت لك هلبس برقع وقعدت في الطريق علشان تقابل حماها. نركز جدا يا جماعه ان ده السبب اللي كان مضايق ثمار اصلا، عشان هنكتشف تدليس رهيب جدا بيتم في الموضوع ده اثناء سير الحلقه. طيب يا ترى ايه اللي حصل بعد كده؟ نشوف بقى باقي النصوص بتقول فنظرها يهوذا وحسبها زانية لأنها كانت قد غطت وجهها، فمال إليها على الطريق وقال لها هاتي أدخل عليك. يا سلام، يهوذا ماشي لا واحدة لابسة برقع قاعدة على الطريق افتكرها زانية، يعني تعالى نزني على طول كده، خبط لزق من غير لا يحم ولا دستور. ماشي ما علينا، نكمل. المهم النصوص بتقول وقال هاتي أدخل عليك لأنه لم يعلم أنها كنته، فقالت ماذا تعطيني لكي تدخل علي؟ ايه الأجرة؟ ايه المقابل عشان تنام معايا يا أستاذ انت اللي جاي؟ عاملة نفسها مش عارفاه بقى. فقال إني أرسل جدي معزة من الغنم. فقالت هل تعطيني رهنا حتى ترسله؟ قال لها ابعت لك ايه جدي معزة. قالت له لو سمحت الرهن انا مش ضمناك. فقال وما الرهن الذي اعطيك؟ عايز رهن ايه يا ترى؟ فقالت خاتمك وعصابتك وعصاك التي في يدك. خاتمك اللي هو الختم بتاعه اللي كان بيختم بيه، وعصابتك اللي هي كان بيلفها على راسه او اللي هي كان بيربط بيها الختم اللي هو كان بيبقى متعلق في صدره، يعني قطعة قماش يعني او ما شابه، وعصاك التي في يدك. طب يهوذا وافق؟ النصوص بتقول فاعطاها ودخل عليها. بعد ما دخل عليها على طول فحبلت منه، ثم قامت ومضت وخلعت عنها برقعها ولبست ثياب ترملها. تخيل ولك ان تتخيل ان زوجة الابن بتخطط عشان تزني مع مين؟ مع حماها. يعني اللي هو كانت متجوزة ابنه الاولاني ومات، ومتجوزة ابنه التاني ومات، وتقريبا كانت مخطوبة لابنه التالت، يعني واخدة وعد بالجواز ولسه عايش يعني.
والغريب انها واثقه ومتاكده انها بمجرد انها تقعد على قارعه الطريق وتظهر بمظهر ان هي الزانيه، عارفه ان حماها يقول لها على طول ما تيجي نزني. زانيه لابسه برقع قاعده على الطريق، تعالي نزني. يا جدعان مش كده؟ طب ما كانش في احتمال مثلا انه يكبر دماغه ويمشي؟ يعني واحده قاعده لابسه برقع، انا مالي يعني؟ طب وهي زانيه يا عم، اعوذ بالله، يمشي. طب انت قاعده كده ليه؟ هي اصلا ما بذلتش مجهود علشان توقعه في الزنا، فايه الموضوع كده على طول. وكعاده الكتاب كالعاده دخل عليها فحبلت منه، وشفنا الكلام ده كتير واتكلمنا عنه في حلقه سابقه. داود دخل على بشتيبع مره حامل، لوط دخل على بناته حامل، يهوذا زنى مع زوجة ابنه حامل، مرة حامل مرة حامل مرة حامل. مش مشكلة، نكمل بقى القصة. يهوذا دلوقتي المفروض ان هو يبعت لها الاجره، فارسل يهوذا جدي المعزه بيد صاحبه العدلمي لياخذ الرهن من يد المراه فلم يجدها. يعني حتى يهوذا مش راح دار على الامر ده، لا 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 خالص، راح قال لصاحبه، قال له خد يا باشا جدي المعزه ده، كان في واحده انا قضيت معاها ليله كده، ادي لها جدي المعزه. طب اتكسف، طيب اخجل، قول انا ايه اللي انا عملته ده يعني؟ روح يا عم خد حاجاتك، بس انت روح اعملها بنفسك. لا لا، ده قال لصاحبه، يمكن بيحبوا بعض، اصحابه بيداروا على بعض، مش مشكله نعديها. المهم صاحبه ده خد جدي المعزه وراح عشان يديه للمراه الزانيه اللي هي قاعده على قارعه الطريق دي. فالمهم ما لقاهاش فلم يجدها، فسال اهل مكانها قائلا اين الزانيه التي كانت في عينيهم على الطريق؟ فقالوا لم تكن ها هنا زانيه. الراجل راح ما لقاهاش، فرجع الى يهوذا وقال لم اجدها. وأهل المكان أيضا قالوا لم تكن ها هنا زانية. فقال يهوذا لتأخذ لنفسها لئلا نصير إهانة، إني قد أرسلت هذا الجدية وأنت لم تجدها. شايفين إزاي يهوذا خايف إنها تبقى إهانة إنه زنى وما دفعش أجرة الزنا وثمن الزنا بتاعه، فبعت صاحبه عشان يديلها الجدي اللي كانوا اتفقوا عليه. فلما ما لقاهاش وسأل الناس على الزانية دي عشان يديلها الأجرة بتاعتها ما لقاهاش، فراح يهوذا قال لصاحبه إيه؟ تشاهد أهو، انت شاهد عشان ما تبقاش اهانه وحد يجي يقول علينا ان احنا بناكل عرق الزواني. لا، الزواني دول بعرق جبينهم، احنا ما بناكلش عرق حد. انا رحت اديلها الاجره وهي اللي مش موجود. شاهد يا صاحبي، شاهد يا صاحبي. تمام. المهم يهوذا زنى مع ثمار اللي هي زوجة ابنائه، اللي تعتبر خطيبه ابنه الثالث كمان، وبقت حامل. ولغايه دلوقتي يهوذا ما يعرفش ان دي زوجة أبنائه السابقين وخطيبة ابنه الثالث اللي هي اسمها إيه؟ اسمها ثمار. وإذ هو مر 3 شهور وبدأ يظهر على ثمار دي علامات الحمل وبطنها بدأت تكبر وكده يعني. فواحد يعني فعل خير راح قال ليهوذا الحق دي زوجة ابنك زنت وبقت حامل. فالنصوص بتقول ولما كان نحو 3 أشهر أخبر يهوذا وقيل له قد زنت ثمار كنتك وها هي حبلى أيضا من الزنا. فقال يهوذا اخرجوها فتحرق. فبمجرد ان وصل الخبر ليهوذا لا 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 زنت وحامل كمان، خرجوها واحرقوها. تفتكروا ثمار هتسكت او تستسلم للعقاب ده؟ ده هي زنت اصلا معاك وانت جاي تحكم عليها بالحرق؟ مش كده يا راجل. ايه اللي حصل؟ النصوص بتقول واما هي اللي هي الثمار يعني فلما اخرجت ارسلت الى حميها قائله من الرجل الذي هذه له انا حبلى؟ بتمسكله زله بقى، تعالى يا يهوذا عايز تعرف مين الراجل اللي انا حامل منه؟ وقالت حقق لمن الخاتم والعصابة والعصا هذه. وريته بقى ايه الحاجة اللي هي كانت واخداها منه رهن، اللي هي العصا والخاتم والعصاية اللي هم اصلا بتوع يهوذا. فتحققها يهوذا قال لك الحاجة دي فعلا بتاعتي. وقال هي أبر مني لأني لم أعطها لشيلة ابني فلم يعد يعرفها أيضا. يهوذا لما اتأكد ان دي الحاجة اللي كان مديها رهن للزانية وعرف ان الزانية دي ثمار قال لك أبر مني ولم يعرفها أيضا، يعني ما دخلش عليها، ما بقاش يدخل عليها من وقتها وخلاص. تمام. نركز يا جماعة ان السبب اللي خلى ثمار تخطط للزنا مع حماها ان هو مرضيش يديلها شيلة ابنه، وده اللي قاله يهوذا نفسه في النصوص اللي احنا لسه قارئينها، واللي كمان قالته ثمار من بداية القصة ان هو علشان ما ادهاش شيلة ابنه راحت لبست له بقى لبس واحدة زانية وقعدت له على قارعة الطريق وحصل اللي حصل. حلو. المهم ان يهوذا لما عرف ان هو كان بيزني مع ثمار دي فقال لك هي أبر مني. أبر مني ايه يا فندم؟ يا فندم دي وقعتك في الزنا وزنت معاك، يعني هي برضو زانية يا فندم، فهي ازاي زانية وانت بتقول أبر منك؟ يعني انت زاني وهي زانية، فهي أبر منك في ايه؟ مش فاهم. طب اوكي، انت برضو يا فندم اللي هو يهوذا
انت حضرتك برضو زاني، فلا عادي محدش واخد باله. حلو. طيب فين العقاب بقى بتاع يهوذا؟ لا تاخدش في بالك. طب اوكي، طب ده ابنك بمجرد انه استمنى على الارض يعني اتجوز، عزل، نزل المني بتاع الارض، الرب موته، قتله. طب انت يا فندم زنيت مع واحده وبقت حامل منك، زنا محارم، حتى لو انت ما تعرفش ان هي دي مرات ابنك، بس انت زنيت، وقعت في الزنا، وهي عارفه ان ده زنا محارم، وبقت حامل وحافظت حتى على الحمل بتاعها. فين العقاب بتاعك؟ لا الرب مش هيعاقب يهوذا. طب الرب مش هيعاقب الست اللي اسمها ثمار اللي خططت عشان تزني زنا محارم وتخلف من زنا المحارم؟ لا مفيش عقاب، الرب مش هيموتها، الرب بس موت الغلبان اللي كان بيستمنى على الارض. المهم خلاص جه وقت الولادة، اللي هو عشان ثمار تخرج ناتج زنا المحارم اللي كان من حماها، واتضح ان في بطنها توأمان. والنصوص بتقول وفي وقت ولادتها إذ في بطنها توأمان، وكان في ولادتها أن أحدهما أخرج يدا فأخذت القابلة وربطت على يديه قرمزا قائلة هذا خرج أولا. يعني الداية أو الست اللي بتولد ثمار لقت كده ان واحد من الولدين التوأم اللي في بطن الثمار خرج ايده من الرحم، مسكت ايده ولفت على ايده كده خيط علشان تقول ايه؟ ان هو ده المولود اللي خرج الاول، عشان يعرفوا مين المولود اللي هيبقى اكبر من التاني. ولكن حين رد يده، يعني البيبي بعد ما خرج ايده من الرحم والدايه لفت على ايده كده حبل عشان تعرف ان هو المولود الاولاني، راح مدخل ايده مره تانية. يا نهار ابيض! وعمل ايه المولود بقى لما دخل ايده مره تانية؟ اذا اخوه قد خرج، راح مدخل ايده وقال لاخوه ايه؟ اتفضل بالسلامة اخرج انت. فقالت الداية بقى بتتكلم لماذا اقتحمت عليك اقتحام؟ كلم المولود التاني تقول له ايه اللي انت عملته ده؟ انت اقتحمت كده على طول، ده كان اخوك المفروض هو اللي ينزل الاولاني، جيت انت التاني ونزلت. فدعي اسمه فارس، سموه فارس لان فارس معناها ايه؟ اقتحام. وبعد ذلك خرج اخوه الذي على يديه القرمز فدعي اسمه زارح. فاكرين برضو قصة يعقوب وعيسو؟ لما عيسو خرج الأول فيعقوب راح مسك في رجله وهو خارج. حتى أنطونيوس فكري أبدى تعجبه وقال لك إن في الغالب لما بيتولد اتنين توأم مع بعض بيكون فرق ما بينهم ساعة، وعلى حسب ما الطب بيقول إن في المتوسط بيكون الفرق ما بين ميلاد الولدين لما بيكونوا في بطن أم واحدة بيبقى حوالي 17 دقيقة أو ربع ساعة. لكنه خرج ماسك رجله، مش مشكلة نعديها. هنا بقى عايزك تتخيل معايا مولود راح مخرج إيده، الداية ربطت عليه حبل، راح مدخل ايده قال للاخوه اتفضل امشي انت، يعني انزل انت الاولاني، سكه السلامه. طب ده ازاي؟ يعني انا مش دكتور والله، انا مش طبيب، انا خريج تجاره عين شمس وبفهم في الطب، على فاتح دكان الطب كده على الضيق، انت عارف بقى العيشه مر. المهم الوقت الولاده ما بيكونش فيه ميه في بتاع الكيس اللي بيكونوا موجودين فيه، فضيت خلصت، فمش هيكون في مجال ان ايه طفل يبقى خلاص قرب من الرحم يقوم راجع ويقوم يطلع التاني. كيف؟ هاو كم؟ ازاي؟ مفيش مجال للحركه، مفيش. طيب يعني مش تيجي. واوعى تقول لي اصل دي معجزه. معجزه ايه يا فندم؟ ده اتنين بيزنوا زنا محارم. ايه الاعجاز في كده؟ واعجاز لمين؟ يعني ما فيش مثلا ناس واقفين هيقول لك ده حصل معجزه اذا هؤلاء انبياء. لا دول مش انبياء، ولا ثمار نبيه، ولا حتى يهوذا نبي، ولا اي حاجه، ولا حد هيقول لك دي معجزه وياخد منها حكمه. فايه المعجزه اللي هتحصل الاتنين بيزنوا مع بعض؟ ان واحد يجي ينزل. فكاتب القصه بيحكيها على اساس ان ده ايه؟ عادي فسيل، ده طبيعي سهل جدا، واحد ينزل لا اتفضل سكه السلام انت. يا ريت الاطباء في التعليقات كده يقولوا لنا رأيهم، هل مر عليهم حالة من الحالات دي؟ الله أعلى وأعلم برضو في النهاية. المهم توتة توتة، لكن ما خلصتش الحدوتة لسه فيها كتير. نبدأ الأول بشوية ملاحظات كده وتبريرات سريعة من زمايل المسيحيين علشان يبرروا الفاجعة بتاعت زنا المحارم دي. طيب أول ملاحظة لاحظناها إزاي يهوذا يزني مع زوجة ابنه اللي هي ثمار وما يعرفهاش. قال لك يا عم ما كانت لابسة برقع. مش فاهم برضو إزاي يعني أنت واحد رايح تزني مع واحدة لابسة برقع، طب ما تقلعي يا ماما خلينا نستمتع مع بعض، وأنت هتاخدي مني جدي معزة كده وبلوشي؟ لا وأنا لابسة برقع بقى إذا كان عاجبك. ما هو الموضوع يا جماعة أنت رايح تزني، أنت مش رايح تفرغ منيك كده، مش رايح تعمل حمام. يعني أنا آسف في اللي أنا بقوله، أنت رايح تستمتع، أنت راجل بتزني فاهمني؟ فاللي هو إيه؟ العي بقى العي، مش كده يعني. المهم قال لك لا لابسه برقع ممكن تكون خايفه وبتاع حاجات زي كده بقى محمود، خايفه تتعرف. اقول لك لا، هي حبكت كده في دماغ الكاتب. ليه؟ لان كاتب الكتاب المقدس عمل الموضوع ده قبل كده، مش عمله بقى في زنا. يعني انت لو عايز تقول ان دي زانيه ولابسه برقع وخايفه، لا لا لا، هتلاقي ان في قصه تانية يعقوب حب بنت خاله. حلو حلو،
حبها لمدة 7 سنين وكان عايز يتجوزها. خاله ضحك عليه وخلاه يتجوز بنته الكبيرة بدل بنته الصغيرة اللي كان يعقوب بيحبها. طب ازاي يعقوب ما عرفش ان هي دي البنت اللي كان بيحبها لمدة 7 سنين؟ تعالوا نقرأ الأول في سفر التكوين 29 وهقول لكم برضو السبب. وأحب يعقوب رحيلة. يعقوب بيحب واحدة اللي هي اسمها رحيل بنت خاله. طيب، فقال يعقوب قال للخاله: أخدمك 7 سنين براحيل ابنتك الصغرى. وكان في المساء أنه اللي هو خاله يعني أخذ ليئة ابنته، خد بنته الكبيرة مش الصغيرة اللي بيحبها يعقوب، وأتى بها إليه فدخل عليها. يعني خاله بدل ما يديله رحيل الصغيرة اللي يعقوب بيحبها راح مديله إيه؟ ليئة اللي هي الكبيرة. خدها يعقوب دخل عليها، وفي الصباح إذا هي ليئة. يا نهار أبيض، يعني يعقوب رايح يجامع واحدة والمفروض إن هي حبيبته ومش عارف إن دي كمان حبيبته، وفي الصبح يكتشف إن هي دي واحدة تانية غير حبيبته. المهم يعقوب راح قال للخاله اللي اسمه لابان، فقال للابان: ما هذا الذي صنعت بي؟ أليس براحيل خدمت عندك؟ فلماذا خدعتني؟ فقال لابان: لا يفعل هكذا في مكاننا، أن تعطى الصغيرة قبل البكر. ما ينفعش أجوزك يا عم بنت الصغيرة قبل البنت الكبيرة. طب إيه الحل؟ المهم خاله قال ليعقوب إيه؟ أكمل أسبوع هذه فنعطيك تلك أيضا. يعني خد دي الثانية بعدها بأسبوع، خلص بس أسبوع هديك الثانية كمان يا عم، يلا مش مشكلة، بالخدمة التي تخدمني أيضا 7 سنين أخرى. المهم يعني فتخيل إن واحد دخل ليلة دخلته على واحدة بيحبها 7 سنين، وبعد ما دخل لقاها واحدة تانية. طب إزاي؟ قال لك أصلها كانت لابسة برقع أحمر. أنطونيوس فكري بيقول: لم يكن الخداع صعبا فالعروس تزف ليلا وهي مرتدية برقع أحمر. طب إيه علاقة ده بكلامنا؟ عشان حضرتك ما تجيش تقول لي أصل الزانية اللي هي ثمار خايفة إنها تتعرف فكانت لابسة برقع. طب ده يعقوب حضرتك وجاي يدخل على مراته حضرتك وكانت لابسة برقع ليلة الدخلة برضه حضرتك، ودخل على مراته حضرتك وهي أصلا ما كانتش مراته اللي كان بيحبها حضرتك، دي كانت أخت مراته حضرتك. فده يؤكد على إن الكاتب بتاع الكتاب بيلجأ للحيلة دي دايما لما يحب يخفي هوية البنت اللي بيتم الزنا أو بيتم الجماع معاها عشان القصة تبقى محبوكة. ما هو أصل بالعقل كده، إزاي زنا المحارم هيتم كده بسهولة؟ عندك في قصة لوط وبناته قال لك شربوا ابوهم خمره، ما نعرفش جابوا خمره منين بس شربوا ابوهم خمره عشان تبقى مقبوله، وابوهم كان عجوز وجامعهم ازاي ما علينا، بس المهم حصل زنا المحارم. فهنا ازاي يحصل زنا المحارم؟ ثمار برضه تشرب يهوذا خمره والكلام ده حاجه جديده بقى. قال لك لابسه برقع وبتاع فمش عارف دخل زنا معاه تم زنا المحارم وبقت حامل والكلام ده. لازم يكون في ايه اثاره والكلام ده. ما علينا. طبعا ولا يهوذا تعاقب على واقعه الزنا دي ولا ثمار اتعاقبت على زنا المحارم اللي هي عارفة ان ده حماها وبتزني معاه زنا محارم وخلفت منه، ما اتعاقبتش. ولكن الاتنين حصل معاهم بقى حاجة كده تليق بيهم، ألا وهي ان الاتنين يا جماعة اتكافئوا مكافأة كبيرة جدا جدا، ولا في الأحلام ولا حتى زمايل المسيحيين يحلموا ان هم يتكافئوا نفس مكافأة ثمار ويهوذا. عارفين يا جماعة مين أبطال قصة زنا المحارم دي؟ يهوذا وثمار. عارفين مين خرج من نسل زنا المحارم ده؟ يؤسفني إن أقول إن زمايل المسيحيين بيعتقدوا وفقا للكتاب المقدس إن اللي خرج من نسل زنا المحارم ده هو المسيح عليه السلام. أيوة، زمايل المسيحيين بيعتقدوا إن المسيح وحاشاه وأقسم بربي حاشاه خرج من نسل فارس اللي هو من نبتة زنا محارم، فارس ابن ثمار ويهوذا. طب بس كده الموضوع انتهى؟ لا، ده كمان زمايل المسيحيين بيعتقدوا ان الدوافع المتوهمة المتخيلة اللي دفعت ثمار انها تزني زنا محارم مع حماها وخلفت منه عيال من حرام، قال لك دي ثمار عملت عمل ايماني كبير. عملت عمل ايماني كبير. حضرتك متخيل؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أولا تعالوا نثبت بالدليل على إن المسيح خرج من نسل فارس اللي هو جاي من زنا محارم، وده معلوم أصلا، لكن برضه ندلل عليه في إنجيل متى الإصحاح الأول هتلاقي نسب المسيح. النصوص بتقول كتاب ميلاد يسوع المسيح ابن داود ابن إبراهيم، يعني ده سلسلة النسب بتاعة المسيح. إبراهيم ولد إسحاق، وإسحاق ولد يعقوب، ويعقوب ولد يهوذا وإخوته. يهوذا أهو ابن مين؟ ابن يعقوب. ويهوذا ولد فارس وزارح من ثامار.
وفارس ولد حصرون، وحصرون ولد آرام، ولد فلان، ولد علان، ولد علان، كذا كذا، لغاية لما وصلوا لمين؟ لغاية لما اتولد المسيح. فآدي أهو في نسب المسيح عياذا بالله، وحاشا أن يكون حبيبي المسيح صلى الله عليه وسلم الذي أنا لست أهلا لأن أحل سيور سيدي وحبيبي وتاج رأسي المسيح عليه الصلاة والسلام، بيقول لك خرج من فارس اللي جاي من زنا محارم. والعجيب والغريب ان يجي واحد زي زكريا بطرس ولا رشيد ولا وحيد ولا من شيعهم ولا حذوهم ويطعن في نسب الطهر المتمثل في سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو عنده الاله المتجسد اللي بيعبده حتى بجسده كمان جه من زنا محارم. طب ايه يا محمود؟ يعني معقول؟ لا مش معقول، اكيد مش معقول يعني محمود ان زمايل المسيحيين هيقبلوا واقعة زنا المحارم دي، وان المسيح خرج من نسل زنا المحارم كده بدون محاولات تبرير. هقول لك شوف يا سيدي، والله كل عاقل قرأ القصة، وفي مفسرين كتير وهنشوف الكلام ده بنفسنا قال لك يا عم ده زنا محارم والمسيح جه من زنا المحارم ده والموضوع انتهى. لكن في بعض الناس كده بتهوى التدليس، بتهوى لي النصوص وبتاع، الموضوع تقيل، معلش اعذروا. وقالوا ايه؟ قالوا احنا هنحاول نحط مبررات عشان نعدي قصة زنا المحارم دي. أنطونيوس فكري قال لك مبرر من ضمن المبررات دي، وقال لك بص ثمار أخطأت، ولكن العمل اللي عملته ثمار ده عمل إيماني وخلاها مؤهلة إنها تكون جدة للمسيح. أنطونيوس فكري بيقول حقا نحن لا نبرر الخطأ الذي ارتكبته. يعني هنا عندك أنطونيوس فكري بيقر إن ثمار ارتكبت خطأ، بيقول لكن كان مما يؤكد شهوتها لأن يكون لها نسل مقدس أنها عاشت بعد ذلك مع يهوذا دون أن تعرفه. بيقول لك بقى اللي بيوضح ان ثمار دي كانت عايزه بس ان هي تخلف، مش اكتر من كده، ما كانتش بتزني عشان شهوه. بيقول لك هي قعدت مع يهوذا من غير ما تخليه جماعها، ولا هو جماعها مره تانية، ولا حصل ما بينهم اي جماع يعني. بيقول فكان كل ما تريده هو النسل وليس الشهوه الخاطئه في حد ذاتها، لذلك قال عنها يهوذا هي أبر مني. بص بقى الكلام بصراحه اللي يفجع. أنطونيوس فكري بيقول وبهذا العمل الإيماني، عمل إيماني مين بس؟ الله يهديكم ويصلح حالكم والله. بيقول لك وبهذا العمل الإيماني تأهلت ثمار أن تكون جدة للسيد المسيح، دمها يجري في عروقه، عياذا بالله أن يجري في عروق سيدي وحبيبي المسيح دم زنا محارم، دم واحدة زانية زنا محارم عياذا بالله. بيكمل أنطونيوس فكري وبيقول وقد سجل متى اسمها في أنساب السيد المسيح. موضع آخر أنطونيوس فكري بيتكلم عن يهوذا بيقول وهو هنا يحكم ويدين وهو لا يحكم على نفسه فهو الزاني وهو الذي رفض أن يزوجها لابنه. هذه هو أنطونيوس فكري بيؤكد على أن ثمار أخطأت وأن يهوذا زاني. مش محتاجين والله الكتاب بيصرخ ان هو زاني فعلا، والزاني لا يزني الا مع زانيه. ما هو زاني مش هيروح يزني مع واحده اللي هي حلاله يعني، والا مش هيبقى زنا، صح؟ عقل اهو، صح؟ طيب اوكي، مش عارف والله اقدم ادله منين تاني، لكن تبريرات فعلا مش عايز اوصفها علشان زمايلي المسيحيين بس ما يتضايقوش. طيب تعالوا نشوف تبرير غريب اخر من المفسر تدرس يعقوب ملطي، وهو بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك ان الوثنيه اللي هي مين؟ ثمار الوثنية دي كانت عايزة المسيح المنتظر يجي من نسلها، عشان كده زنت مع حماها عشان يكون ليها نسل مقدس. تدرس يعقوب بيقول ثمار التي كانت تشتهي ككل سيدة عبرانية أن يأتي من نسلها المسيح المخلص، المسيح المخلص هو المسيح المنتظر يعني، قبلت أن تعرض حياتها للخطر فخلعت ثياب ترملها وارتدت برقعا على وجهها ولم تخجل من أن تظهر كزانية، ليس من أجل شهوة الجسد إنما من أجل الإنجاب، فقد التصقت بحميها وهو رجل قد كبر في السن. بعد كده بيقول وتظهر طهارتها. طهارة مين؟ طهارة مين يا أيها المفسر؟ طهارة مين يا عقلاء؟ طهارة مين؟ الله يهدينا ويهديكم والله هتجنن. بيقولك وتظهر طهارتها أنها إذ كشفت الأمر لم تطلب بعد الزواج بأخي رجلها إنما عاشت مع حميها. يعني بيقولك ده بيكشف إنها طهرة، إنها لما زنت مع حماها ما قالتلوش جوزني ابنك شيلة بقى، فعاشت مع حماها. ده بيدل على الطهر إزاي؟ دي زانت، دي زانية، ده مش جواز. دي لو طلبت انها تعيش مع ابن حماها الثالث هتبقى اسمه جواز، لكن طهر وزنا ومحارم
نكمل باقي التفسير. تدرس يعقوب ملطي بيقول: بفعلها هذا احتلت ثمار مركز الفتاة الأممية المتعبدة للوثن. المتعبدة لإيه؟ للوثن، لتمثل جماعة الأمم الذين انغمسوا في النجاسات وقد التصقوا بالإيمان بيهوذا الجديد لينعموا بالحياة المقدسة الطاهرة. حياة مقدسة طاهرة. نكمل: ويكون لهم نصيب في الرب. بيقول في موضع آخر: ومن أجل إيمانها اشتهت أن تنجب، أما يهوذا ففي كبر سنه ارتكب الزنا. يهوذا زاني، لكن ثمار دي طاهرة عشان اشتهت انها تنجب فعملت كده. اوكي، فبيقول: لذلك قال يهوذا هي أبر مني، وقد صارت ثمار مثلا حيا يمنعنا من الإدانة مهما كانت علامات الخطية تبدو واضحة وملموسة. يعني بيقول لك واحد شوف اتنين بيزنوا مع بعض تروح تدينهم في حاجات انت ما تعرفهاش. انت ما تعرفش اللي بتزني دي بتزني ليه، دي طاهرة، دي بتزني عشان تخلف، ركز. لكن ده بيزني عشان شهوة. على السن ده مش هيبقى زنا يا جماعة، ده زاني، والزاني مش هيزني إلا مع زانية، وده زنا محارم. حياة مقدسة إيه يا أيها المفسر المحترم تدرس يعقوب ملطي؟ حضرتك بتقول عشان تكون ليها حياة مقدسة. طهر إيه اللي حضرتك بتتكلم عليه؟ وليهم نصيب في الرب إزاي بزنا المحارم ده؟ الحياة المقدسة ما تجيش إلا عن طريق مقدس، مش عن طريق مدنس، مش عن طريق دناسة وتبرير بقى عجيب. يقولك إن الثمار الوثنية كانت عايزة تنجب عشان المسيح المنتظر يجي من نسلها. طب ازاي هي وثنية وعايزة المسيح المنتظر يجي من نسلها؟ رغم ان النصوص اصلا ما قالتش كده. دي حجة متوهمة زي ما قلت ومخترعة، لان النصوص بتقول ان الثمار دي كانت عايزة تنتقم من حماها. ليه؟ لانه ما خلاهاش تتجوز ابنه الثالث شيلة، والدليل والله من كتابكم. وتعالوا نشوف الكلام ده من كلام الكتاب ومن كلام يهوذا نفسه. هتلاقي ان الكتاب بيقول في النص رقم 14: فخلعت عنها ثياب ترملها وتغطت ببرقع وتلفقت وجلست في مدخل عينيهم التي على طريق تمنى. ليه؟ واي بوركوا؟ لماذا؟ لأنها رأت أن شيلة قد كبر وهي لم تعطى له زوجة. ادي السبب، المبرر، الدافع اللي دفعها ان شيلة كبر وهي برضو ما اتجوزتهوش حسب وعد يهوذا ليها. حتى يهوذا قال كده برضو في النص رقم 26 بعد ما تحقق يهوذا من الرهن بتاعه والكلام ده، فتحققها يهوذا وقال هي أبر مني. ليه؟ لأني لم أعطيها لشيلة ابني. ادي الكتاب وادي يهوذا بيقول ان السبب اللي دفع ثمار انها ترتكب هذا الفحش، هذا القبح، زنا المحارم، انها ما خدتش شيلة ابنه حسب الوعد اللي كان وعده يهوذا. ففين بقى الحجة المتوهمة المخترعة؟ اصلها كانت طمعانة ان المسيح المخلص يجي من نسلها. دي كانت متضايقة ان يهوذا خلي بيها وما ادهاش ابنه الثالث. وحتى لو هي طمعانة ان يكون عندها نسل، ففين طمعت ان النسل ده يكون هو اللي يجي منه المسيح المنتظر المخلص؟ ودي رغبة وهدف كبير جدا وخلاها تضحي بنفسها وتعرض نفسها لخطر وتزني زنا محارم من اجل الهدف الكبير. فين ده بقى في الكتاب؟ ما فيش خالص، ما عنديش. طيب، وتلاقي بعض التبريرات اللي بصراحة ما تدخلش عقل طفل صغير، لكن احاول ارد عليها بسرعة كده. يقول لك اول تبرير: اصل ثمار كانت بتبحث عن نسل لكن مش عشان شهوة. يعني ثمار مش راح تزني كده عشان متعتها وتستمتع بقى بزني وبتاع وشهيصة بقى وليلة جميلة. لا خالص، هي كانت بتبحث عن نسل، فهي كده ما كانتش بتزني يعني. طيب هسأل حضرتك سؤال يا فندم: مين اللي افترض ان الزنا مش هيكون زنا الا اذا كان عن شهوة فقط؟ يعني مثلا واحدة زنت عشان تاخد فلوس، مش عشان شهوة. اهو فلوس، عايز اكل ومام وعيش واجيب لبن للولد الصغنن، ما تبقاش زانية؟ ما هي مش بتزني عن شهوة اهو. طب بلاش. واحدة عايزة تتجوز في الحلال وعايزة تجهز نفسها بقى وتجيب حاجات وحبشتكنات في البيت بقى وبلاي ستيشن وعشان تسالي نفسها كي عايزة تجهز نفسها للجواز، تروح تزني، تشتغل في الدعارة بس خلاص. خد بالك انا مش زانية، اوعى تقول لي زانية، انا نيتي سليمة يا بيه. انا رحت زانيت يا فندم علشان جهز نفسي، مش بزني عشان الشهوة، فانا كده مش زانية. بالله عليكم ده مبرر؟ ده مبرر ما يدخلش من ابرة في دماغ عيل صغنن. بالله عليكم مش كده يا جماعة. دايرة المعارف الكتابية المسيحية عنوانت كده عنوان للثمار بعنوان ثمار زوجة عير الزانية. فهيجي لك مبرراتية يقول لك لا دي مش زانية. امال يا فندم اللي عملته ده ما كانش يطلع زنا محارم وعن سبق اصرار وترصد؟ كانت بتعمل ايه؟ بتصلي، بتتعبد لربنا. التبرير رقم 2 بيقول لك اصل الثمار دي كانت من بيت كهنة، رغم ان ده كان قبل التشريع والكلام ده، لكن مش مشكلة نعدي. بيقول لك ان ثمار دي كانت من بيت اللي هو السبط الكهنوتي، وما دام هي من بيت اللي هو السبط بقى اللي بيخرج منه الكهنوت،
فهي اصبحت ارمله لان جوزها مات، وما دام هي من السبط اللي خرج منه الكهنوت وبقت ارمله او مطلقه ما ينفعش تتجوز من رجل اجنبي. طيب اوكي حلو. فبيقول لك الحل بقى ايه؟ ان هي جوزها الاولاني مات وجوزها الثاني مات، ما بقاش الا جوزها الثالث. جوزها الثالث اللي هو شيله يهوذا مش عايز يديهولها، فتعمل ايه بقى يا فندم؟ الحل انها تروح تزني. اهلا وسهلا، اهلا بيك والله. انا ما اتجوزت يا فندم. بدل ما تبرروا الزنا بالشكل الفج ده وتقول اصل هي ارمله ومش ينفع تتجوز من رجل اجنبي فما كانش قدامها الا انها تزني مع حماها، يا فندم ما تقعد في البيت ما تتجوزش يا فندم. انتوا حضراتكم بتبرروا زنا محارم، وهل ده اصلا مبرر؟ يعني واحده دلوقتي قاعده ما قدامهاش حد تتجوز منه وقدامها حماها تقول لك انا هتجوزه، اصل هجيب منين؟ انا عايز اتجوز. طب اتجوزي حماكي، ما اتجوزتوش حتى، ده راحت زنت معاه. يعني شوف، روح اتجوز، اطلبيه بالحلال، انا عايزاك في الحلال يا معلم. لا ده راحت زنت كمان معاه. وتلاقي ناس بتبرر تقول لك اصلها ارمله وما ينفعش تتجوز من حد تاني، طب مش عارف ايه. طب ما تروح تاخد شيله، تصمم لو سمحت يا فندم يا يهوذا انا عايز اتجوز لو سمحت، وما قداميش الا شيله ابنك، او حتى على الاقل تعمل حيله عشان تتجوز مين؟ تتجوز شيله. حلوه سجع، تعمل حيله. يعني هي فالحه تعمل حيله بس عشان تزني، ما تعملش حيله عشان تتجوز؟ مش منطق. طيب التبرير الثالث يقول لك اصل ثمار لو كانت اخلاقها وحشه كانت راحت ايه؟ زنت مع اي شخص ماشي في الشارع وخلاص، لكن هي ما عملتش كده، دي راحت زنت مع حماها. انا مش عارف ايه المنطق العجيب ده والله. ما هي يا فندم لو راحت عملت كده وزنت مع اي حد ماشي في الشارع، يهوذا كان هيحرقها، وفعلا يهوذا لما لقاها ان هي سمع ايه زنت وحامل احرقوها. لكن هي عملت كده مع يهوذا ليه؟ عشان تقول له بص يا نعيش عيشه فل يا نموت احنا الكل. انت يا فندم يهوذا هتقول عليا ان انا زانيه، عايز تحكم عليا يا جماعه انا زنيت مع يهوذا، يلا بقى احرقونا احنا الاثنين. يهوذا لم الموضوع وخلاص. فهي ما راحتش زنت مع حد غريب علشان ما حدش يوقع عليها عقاب، او رب بيتها اللي هو يهوذا يوقع عليها عقاب. تلاقي تبرير رابع لا يقل عدم منطقية عن سابقيه، يقول لك اصل شيلا ابن يهوذا ده كان ابن واحدة كنعانية، فثمار اتجوزت ابن الكنعانية اللي هو الاولاني عير ومات، اتجوزت الثاني اللي هو اسمه اونان ومات، فشيلا ده ابن واحدة كنعانية فهيجي منه نسل ملعون. وقالت لك لا انا عايزة نسل مبارك، عايزة نسل مقدس، ومفيش حد قدامي الا ايه؟ يهوذا، فانا هتجوز بقى يهوذا. الكلام طبعا في الاوهام في الاحلام لسبب. السؤال، هل النسل المقدس بيجي عن طريق الزنا؟ اكيد لا، دي رقم واحد. رقم اتنين يا فندم ان الحجه دي فاشله. ليه؟ لان فعلا بالفعل اوريدي ثمار كانت عايزه تتجوز شيلا والله. يعني عشان ما تقولش اصلها ايه قالت لك لو انا اتجوزت شيلا كده هجيب منه نسل وحش فانا مش عايزه شيلا. لا هي ما قالتلكش يا فندم انا مش عايزه شيلا، دي قالت العكس، دي قالت لك انا عايزه شيلا، انا عايزه اتجوز شيلا اصلا. وهي اصلا عملت كده في يهوذا وعملت الحيله دي عشان ما رضيش يجوزها شيلا. شوف يا فندم ادي كتابك والله اللي بيقول اهو، فخلعت عنها ثياب ترملها وتغطت ببرقع وتلففت. ليه؟ لانها رات ان شيله قد كبر وهي لم تعط له زوج. يعني هي اللي كانت عايزه تاخد شيلا زوج ليها، بس يهوذا اللي اتحجج وتهرب منها. برضو النص اللي على لسان يهوذا في 26 بيقول لاني لم اعطيها لشيلة ابني. يبقى يا فندم كتابك اهو هو اللي بيقول انها عايزه تتجوز شيلة، لكن يهوذا اللي رفض وخاف وقعد يتحجج. التبرير الخامس يقول لك خد بالك يا محمود، انت مش لسه بتقول ان ده كان قبل نزول تشريع موسى؟ فاذا ده ما كانش زنا محارم، لان ده كان قبل شريعه موسى ومش محرم زنا المحارم، فبالتالي بقى خلاص ثمار ما تبقاش زانيه. طب يا فندم حاضر بالعقل كده، اذا كان زنا المحارم لم يكن محرما فمن باب اولى ان الزنا مع الشخص اللي من خارج المحارم لم يكن محرما. صح؟ بالعقل اهو. يعني مش محرم ان واحده تروح تزني مع حماها، طب لما واحده تروح تزني مع ابن الجيران اكيد مش هيكون محرم. اللي خلى ان من المحارم مش حرام يبقى اكيد من غير المحارم برضو مش حرام، وده سبب ادعى ان هو يكون مش حرام. طيب دي رقم واحد. رقم اتنين، تقدر تقول لي ليه الناس لما شافوا ثمار انها حامل راحوا قالوا ليهوذا ان دي زنت، وليه يهوذا امر انها تتحرق بالنار؟ اهو النص بيقول لما كان نحو 3 اشهر اخبر يهوذا وقيل له قد زنت ثمار كنتك وهي حبلى ايضا من الزنا، فقال يهوذا اخرجوها فتحرق. ها، جابوا منين مصطلح الزنا؟ اذا زنا علاقه محرمه. فاذا كان الزنا مع غير المحارم محرم فمن باب أولى إن يكون الزنا مع المحارم محرم. رقم 3، إن أصلا كان في شريعة قبل يهوذا، كان في شريعة
كان في شريعة فين؟ أيام إبراهيم كمان. هتلاقي النص بيقول 26:5 من أجل أن إبراهيم سمع لقولي وحفظ ما يحفظ لي أوامري وفرائضي وشرائعي. أدي إبراهيم عنده شريعة. طيب بلاش، طب إيه رأيك كمان إن الزنا ده كان محرم أيام يوسف النبي كمان؟ هتلاقي الكلام ده موجود في التكوين 39:9 لما زوجة عزيز مصر أو فوطيفار وفقا للكتاب المقدس عرضت على سيدنا يوسف الزنا. سيدنا يوسف قال لها إيه وفقا للكتاب المقدس؟ قال لها فكيف أصنع هذا الشر العظيم وأخطئ إلى الله، وأخطئ إلى الله. تقدر تقول لي بقى سيدنا يوسف عرف منين إن الزنا ده خطأ إلى الله؟ إذن الزنا كان محرم، وما دام الزنا كان محرم إذن هو محرم. حماده هلال ستايل. فما دام محرم الزنا ده حتى على الغريب، فمن باب أولى أن يكون محرم على القريب اللي هم المحارم. التبرير اللي بعد كده يقول لك بص يا حوده، طب ما هو أولاد آدم كانوا بيتجوزوا بعض، صح ولا ايه؟ وده كان قبل التشريع، فعادي يعني. اقول لك يا فندم، ده انت بتقول بنفسك ده زواج في العلن قدام الناس. يا جماعه انا هتجوز، مبروك حبيب قلبي. عامل ايه يا عم؟ ربنا يبارك لك يا رب، ومراتك تكون ايديها خفيفه عليك كده وهي بتسلم عليك، يعني حلو، جواز حلال لان ربنا احله. لكن دي يا فندم كانت علاقه زنا. اصل ده لو كان حلال ايه اللي هيخلي ثمار تروح تقعد في ملابس زانيه وتقعد له على الطريق وتستخبى منه مش عارف ايه ويروح يزني معاه؟ ما هو لو كان ده حلال يا فندم زي ما حضرتك بتقول، كانت راحت قالت ليهوذا اتجوزني. هيرفض ليه؟ دين عقلك. لو كان حضرتك بتقيس على زواج اولاد ادم من بعض، طيب يبقى انت عايز تقول ان حلال حلو. طب ليه ما راحتش طلبت من يهوذا الزواج؟ يقول لا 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 لا, لا مش عايز. ليه؟ حرام؟ انت بنفسك كمسيحي بتقول ان ده مش حرام. اذا الامر ده يا فندم كان حرام وما ينفعش تقيس على زواج اولاد ادم من بعض. التبرير اللي بعد كده بيقول لك ايه؟ اصل كلمه زانيه التي قيلت في حق ثمار دي موجوده في النص العبري قديشاه، اللي هي ايه؟ قديشاه او قديسه او وما الى ذلك، اللي هي معناها ان دي زانيه المعبد. طب ايه زانية المعبد؟ دي يا فندم كان نوع من الزنا وفقا لتعريفهم. يعني واحدة بتعمل ندر، بتقول انا وهبت نفسي ان انا ازني لمدة عام كامل، والاجر اللي هاخده من الزنا هروح اتبرع بيه للمعبد الوثني. فقال لك ان دي بتكون زانية من زانيات المعبد. فبيقول لك ان ثمار دي ظهرت في مظهر واحدة اللي هي زانية من زانيات المعبد، اللي بتوهب نفسها وبتندر نفسها ان هي تتبرع بالاجر للمعبد. فبيقول لك ايه بقى؟ يهوذا لما لقى واحده كده قال لك اما اساعدها، دي واحده بتندر نفسها للمعبد الوثني، اساعدها. فيلا عايزه ايه؟ طب يعني نقضي ليله حلوه مع بعض. يلا يا ستي خدي جدي معزه اهو وروحي اتبرعي بيه للمعبد. يلا انا ساعدتك اهو. هما بيقولوا كده يعني. طب السؤال هنا يا فندم، ايه اللي يخلي واحد زي يهوذا يروح يتبرع لواحده وثنيه هتتبرع بالفلوس او بالاجره اللي هتاخدها دي للمعبد الوثني؟ ايه المشكله؟ يعني انا مالي اصلا؟ انا كراجل يهوذا انا ايه اللي هيقول لي اصل دي واحده راح تتبرع نساعد؟ يا اخي انا بعمل لله، انا بعمل لله يا جدع. انت في يا فندم ازاي؟ ما تقولوا بالله عليكم كلام يعقل. انا مالي هي تتبرع بفلوسها دي للمعبد ولا لا؟ ايه اللي يخليه يروح يزني معاها اساسا؟ انا دلوقتي لقيت واحد راح يتبرع لبوذا بتزني، الله تعالي يا ماما عشان بوذا، انا مسلم ليه اعتقادي ليه ديني، مش هروح اعمل معاكي كده يا فندم. وبعدين يا عم تعالى هنا، احنا اصلا بنتكلم عن ان ثمار زانيه. فسواء بقى ثمار دي كانت قايمه بدور زانيه معبد ولا زانيه فندق ولا زانيه عشان تتصدق واموال الزنا على الفقراء والغلابه والمساكين، كل ده خارج نطاق المساله اللي احنا بنناقشها اصلا. لان مهما عملت فهي اصلا زانيه، بتزني من اجل هدف سامي، زانيه من اجل هدف مش سامي، زانيه هتتبرع، زانيه عشان تجيب نسل، زانيه عشان تجيب فلوس لعيالها، زانيه ملهاش حل صدقوني. فاساس المساله اللي احنا بنناقشها ان ده زنا محارم، ان ثمار زانيه ويهوذا زاني، انجبوا من هذا الزنا زنا المحارم، وللاسف جه منه رب زمايلي المسيحيين. طيب دي كانت إحدى جدات الرب عند زمايل المسيحيين وكانت زانية وزنا محارم. تفتكروا في زواني أخريات؟ نعم، ولكن وقت الحلقة خلص
فعشان ما نطولش اكتر من كده استنوني الحلقه الجايه، هنكمل برضو في حاجات جميله وهنرد على شخص كده بص يعني بيدلس تدليسات اجركم الله. وقبل ما تمشي استنى، نسيت اقول لك على حاجه مهمه جدا، اوعى تنسى تعمل لايك واشتراك في الصفحه. لو تقدر تدعم القناه ماديا من خلال باتريون او وسائل اخرى برضه هتلاقيها تحت في وصف الفيديو وفي التعليقات. ويا اخي ما تنساش تدعي لي والله ما هتخسر حاجه. ويلا بقى افراج، السلام عليكم، باي باي.